السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو ان شاء الله تعالى اللي غادي نشوف فيها مراجعه للفرض الاول للسنه اولى اعدادي خيار فرنسي. دونك اول شيء غادي نبداو بالسؤال الاول. دونك كالكولي. دونك غادي يعطيونا دونك عندنا ليكسبرسيون ا، ليكسبرسيون بي، ليكسبرسيون سي. دونك حنا في هذا ليكزيرسيس هذا غادي نشوفوا شنو هما القواعد اللي كنطبقوا باش نديروا هذا الكالكول هذا. دونك هنا عندنا تيبان لنا بلي عندنا لا سوستراكسيون وعندنا لاديسيون وعندنا لا سوستراكسيون. دونك هنا عندنا لاديسيون الى سوستراكسيون اونيكمون. هنا في هذه الحاله كنمشيو كنبداو من اليسار الى اليمين. دونك غنبداو من اليسار الى اليمين. دونك الى عندنا غير الطرح والجمع فقط كنبداو من اليسار الى اليمين. دونك اول شيء غادي نحسبوه هو نحسبوا هذه الاكسبرسيون هذه. دونك نحسبوا بداو بهذه. دونك 3.2 موان 1.1 هي شحال؟ دونك هي 2.1. دونك هاديروا بحال هكذا اللي ما عرفتش يجاوب على هذه العمليه ديال بحال هكذا. دونك 3.2 موان 1.1. 2 موان 1 هي 1. 3 موان 1 هي 2. تري بيان. دونك هنا كنحطوا هذا العدد كما هو. دونك 3.1 موان 2. دونك دابا غنمشيو عاوتاني قلنا من اليسار الى اليمين. دونك غنبداو عاوتاني نخرجوا هادو. دونك 2.1 بلس 3.1 هي 5.2 كي درنا لها. دونك خدينا 2.1 بلس 3.1. 1 بلس 1 هي 2. 2 بلس 3 هي 5. 5.2 مزيان. غنديرو موان 2. دابا غنديرو هادي. دونك 5.2 موان 2 هي 3.2. تري بيان مزيان. دونك دابا نمشيو ليكسبرسيون اخرى. دونك هنا شنو درنا؟ قلنا الا عندنا غير لا سوستراكسيون و لاديسيون اونيكمون كنبداو من اليسار الى اليمين. دونك دو لا غوش فيغ لا دروات. هذه هي القاعده. دونك هذه هي ليكسبرسيون ا ايتيغال 3.2. دونك هذه الحاله الاولى اللي كتحط لنا. الحاله الثانيه هو اللي عندنا لا ملتيبليكاسيون et la division uniquement. يعني عندنا غير القسمه والضرب فقط. حتى هذه الحاله غادي نديرو من اليسار الى اليمين. دونك دو لا غوش فيغ لا دروات. دونك 4.5 فوا 10 عطاتينا هي 45. دونك دابا بدينا بهذه. دونك بدينا بهذه من اليسار الى اليمين. دونك دابا غنحطو هذا العدد. دونك فوا 4. دابا اش غنديرو؟ دونك نفس الشيء هنايا غنديرو 45 ديفيزي بار 9 هي 5. دونك 5 فوا 4. دونك دابا درنا لا ديفيزيون. دونك بدينا من اليسار الى اليمين. دونك بدينا بهذه هي الاولى عاد عاوتاني بدينا بهذه عاد عاوتاني غادي نديرو لا ملتيبليكاسيون. دونك 5 فوا 4 هي 20. دونك بي كتساوي 20. إذا إلا عندنا الضرب والقسمة فقط كنبداو من اليسار إلى اليمين. وحتى هنا إلا عندنا الطرح والجمع فقط كنبداو من اليسار إلى اليمين. دونك غنمشيو هنايا ونشوفو اشنو عندنا في هاد لوبيراسيون هنايا. دونك هنا غنديرو فوا 3 بلس 1 بلس 1 بلس 1. دونك في هاد لوبيراسيون هادي عندنا لا multiplication, la soustraction, la division et la somme. يعني عندنا plusieurs opérations يعني مخلطين. كاين الضرب الجمع الطرح والقسمه. الا كانوا مخلطين في هذه الحاله فاش كيكونوا العمليات مخلطين اش كنديروا؟ القاعده هي on va commencer par la multiplication et la division avant la soustraction et l'addition. donc كنبداو بالضرب والقسمه قبل من الجمع والطرح. اذا غنمشيو للضرب والقسمه. دونك غادي نمشيو للضرب. دونك عندنا الضرب هو هذا. دونك غنبداو بهذه هي الاولى. اش تعطينا؟ دونك 5 فوا 2.1 هي شحال؟ هي 10.5 كي درنا لها. دونك 2.1 فوا 5 بحال هكذا. دونك 5 فوا 1 هي 5. 5 fois 2 هي 10. Très bien.
دابا غنمشيو نكملو العمليه. دونك عندنا 14 divisé par 7 fois 3 plus 1 plus 1. مزيان. اش غنديرو هنايا؟ من بعد غنمشيو وغنشوفو هنايا عندنا القسمه وعندنا الضرب. الوغ القسمه والضرب، دونك هنا غادي نبداو باش غنبداو بهاد لا ديفيزيون هادي. دونك غتعطينا 10.5. دونك 14 ديفيزي بار 7. دونك إلا قسمنا 14 على 7 غتعطينا 2. غتعطينا 2 فوا 3 بلس 1. مزيان. دونك دابا شنو اللي عندنا؟ دابا عندنا لا سوستراكسيون اي لا سوم. دونك هنا غادي نبداو باش on va commencer par la multiplication avant la soustraction et l'addition. ديما كنبداو بالضرب قبل الضرب، كنبداو به قبل من الطرح ومن الجمع. مزيان. دونك غتعطينا 10.5. دونك 2 fois 3 6 plus 1. دونك 10. دونك هنا عندنا الطرح والجمع. دونك هنا غنمشيو من اليسار الى اليمين، دونك غادي نحسبوا هذه. دونك 10.5 moins 6 غتعطينا هي 4.5 وغنديرو بلس 1. مزيان. كيفاش درنا لهادي؟ دونك غنديرو 10.6 moins 6 دونك 6.0 وانا غنزيدو 0. دونك 6 moins 0 c'est 6 fois 5 هنايا 5. دونك غتعطينا 5 moins 0 c'est 5. 0 moins 6 c'est impossible. دونك كنتسلفوا واحد وكنحطوا واحد هنا. دونك 10. دونك 10 moins 6 هي شحال؟ هي 4. 1 moins 1 هي 0. دونك هي 4.5. très bien. 4.5. مزيان. دونك دابا غادي نمشيو نحسبوا 4.5 بلس 1 غتعطينا هي شحال؟ هي 5.5. كي درنا ليها؟ دونك درنا 4.5 بلس 1 1.0. 5 plus 0 c'est 5. 4 plus 1 c'est 5. Donc 5.5. Donc هذه هي l'expression C. هي هذه. دونك هذه هي الطريقه باش كنجاوبوا على هاد لي زيكسبريسيون. دونك عندنا القواعد اللي طبقنا. الى عندنا لا ملتيبليكاسيون et la division uniquement كنبداو من اليسار الى اليمين. الى عندنا la multiplication, il a la soustraction et la somme, ou bien la soustraction et l'addition uniquement comme dans اليسار إلى اليمين. ولكن عندنا plusieurs opérations كنبداو بالضرب والقسمة قبل من الجمع والطرح. دونك هذه هي القاعدة اللي شفنا في هذا التمرين.